هذه البناية التي ترونها الآن كانت قاعة للسينما في أوائل الخمسينيات من القرن الماضي. اليوم تحولت إلى عمارة للسكنى ومحلات تجارية، حيث أتلف كل شيء من مظهرها الداخلي والخارجي، ولم يبق لها أي أثر يذكر عن وجودها. ولإعادة الاعتبار لهذه البناية الفنية التي كانت راقية بجمهورها التطواني، ارتأيت أن أعيد إليكم المشهد إلى ما كان عليه في الماضي من خلال الرسومات المتواضعة المستوحى من ذاكرة طفولتي لإحياء ذكريات الزمن الجميل. كانت تعرف مدينة تطوان عصرا ذهبيا راقيا، حيث كانت هناك حركة ثقافية وفنية متنوعة. فكانت المدينة تتوفر على قاعات متعددة مختصة بأنشطة كثيرة تجمع بين العروض المسرحية والسينمائية والتظاهرات الثقافية. كما كان هناك معاهد للفنون ومراكز ثقافية أخرى، الشيء الذي جعل من تطوان نموذجا للمدينة العصرية تضاهي بذلك المدن الأوروبية آنذاك. وكانت سينما المنصور من بين هذه القاعات المشهورة في تلك الحقبة من تاريخ السينما بتطوان، والتي خصصت لها الحلقة الأولى من هذه السلسلة. بنيت قاعة سينما المنصور على بقعة أرضية تنفرد بشكلها المستطيل والضيق، وتطل قاعة سينما المنصور جنوبا على شارع المفضل أفلل الذي ينحدر بالجرب من باب العقلة أو باب الملكة كما كان يسميها الإسبان. وجاءت تسمية المنصور لهذه القاعة كتحدي السينما انتصار أو فيكتوريا باللغة الإسبانية، والتي تقع في حي ملقا. وفي هذه الحقبة تميز هذا الحي بتوسع عمراني كثيف، حيث انتشر فيه عدد كبير من المنازل الفخمة ذات الحدائق لعدد من العائلات التطوانية. كما توجد في الضفة الأخرى للشوارع دار الصنائع والفنون الوطنية ومبنى المدرسة الأهلية المقابل لقاعة سينما المنصور. وكان السيد محمد عبد الله زوزيو أحد أعيان مدينة تطوان هو صاحب هذا المشروع السينمائي. تم افتتاح سينما المنصور للعموم في يوم 23 من مايو من سنة 1952. ويعتبر فيلم صاحبة الملاليم بطولة محمد فوزي أول شريط عرض على شاشة سينما المنصور لأول مرة على الجمهور التطواني. كانت تثبت ملصقات الأفلام المخصصة للعرض في الواجهة الأمامية للسينما، وفي بعض الأحيان فوق البناية على سبورة كبيرة عندما تكون الملصقات عريضة الشكل. عند دخول الزبون من الباب الرئيسي يجد مقهى على شكل منصة يباع فيها المشروبات للزبائن وقطع البسكوي دوسي والتبغ. ومن هنا تدخل إلى القاعة فتجد البهو في الأسفل أو ما يسمى بالإسبانية البوتقة، ثم تبدو لك في الأعلى القاعة الوسطى على هيئة شرفة تطل على البهو، والتي يتم الصعود إليها بواسطة سلم خشبي. أما القاعة العمومية فهي توجد في أقصى المبنى بالقرب من غرفة آلة العرض. وكانت تحتوي قاعة سينما المنصور على كراسي وأكشاك خشبية ذات أعمدة بنية مزينة بزخارف ونقوش أنيقة.
وكانت تحتوي البناية على نوافذ مستديرة الشكل، و3 أبواب جانبية تطل على الزنقة المؤدية إلى مرصد سيدي أفريج. وقبل بدء العرض تبث موسيقى صامتة للحاضرين والوافدين إلى القاعة، وفي بعض الأحيان أغاني مصرية لأم كلثوم وفريد الأطرش. أتذكر ذات ليلة أنني ذهبت بصحبة عائلتي إلى سينما المنصور لمشاهدة فيلم مصري فريد الأطرش وشادية. كانت ليلة باردة وجو ممطر وضباب كثيف، فدخلنا في وقت متأخر من بدء العرض. كان الظلام يسود القاعة، تتخلله أشعة بيضاء ملوثة بدخان السجائر تنبعث من آلة العرض. جلسنا في الصف ما بعد الأمامي من منصة الممتاز الذي يطل على البهو، بعدما مررنا بعدد كبير من المقاعد أمام المتفرجين. وكان أغلب الناس يدخلون إلى هذه المنصة لعدم توفر مقاعد فارغة في البهو. والسبب في ذلك هو أن سينما المنصور كانت تشتهر بحجز التذاكر عن طريق الهاتف على رقم المشهور 4126، الشيء الذي يجعل جميع مقاعد البهو محجوزة مسبقا عن آخرها. وكان الجمهور التطواني والجاليات الأخرى المقيمة بالمدينة كالجالية اللبنانية والفلسطينية متشوقون لرؤية الأفلام العربية. ومن بين اللقطات الأفلام التي بقيت في ذاكرتي لحد الآن كانت من الفيلم الاستعراض الغنائي منتهى الفرح بالأسود والأبيض، حيث ظهر فيه الفنان المغربي عبد الوهاب الدكالي. وكذلك لقطة أخرى بالألوان من الفيلم اللبناني رحلة السعادة للشحرورة صباح هي تنزل من الطائرة بمطار قرطاج الدولي التونسي. كانت سينما المنصور تستجلب جماهير غفيرة كل يوم وبشكل متواصل طيلة الأسبوع. كما اهتمت العديد من الصحف الوطنية الصادرة في تطوان بعملية الإشهار للأفلام العربية المعروضة بالسينما المنصور على صفحاتها كجريدة تطوان والجرائد الأخرى الناطقة بالعربية والإسبانية. كما كانت هناك سبورة إشهارية خشبية فوق السور الذي كان يحيط بمستودع مرآب للسيارات على الجتعة الأرضية الملتصقة بمبنى الفينيكس أو عمارة الطير كما نسميها هنا بتطوان. وهذه الملصقات كانت تعطي فكرة لهو السينما عن الأفلام المعروضة في القاعات، وخاصة سينما المنصور التي كانت بعيدة شيئا ما عن مركز المدينة. فأصبحت مدينة تطوان تتوفر على 7 قاعات مجهزة بكل ما تستلزمه القاعات الفنية المتقدمة للفرجة السينمائية ولفن المسرح والغناء. فكانت القاعات تتنافس فيما بينها وتتسابق على جلب أكبر عدد من المتفرجين بتقديم إعلانات أو نشرات إخبارية قبل عرض الفيلم الرئيسي المبرمج. ولم تكن قاعة المنصور هي الأولى التي قدمت أفلاما عربية بمدينة تطوان، بل سبقتها قاعة أخرى كسينما فيكتوريا ومسرح سينما منى ومنطال ومسرح سينما الوطني. وعندما يتم انتهاء العرض السينمائي تفتح الأبواب الجانبية للبناية والباب الأمامي كذلك لخروج الزبائن وهم يودعون القاعة جماعات وأفرادا، والبعض الآخر يركبون سياراتهم الخاصة أو يتجهون نحو سيارات الأجرة الواقفة أمام السينما.
وبهذا تنتهي ذكرياتنا الجميلة بخصوص هذا الفضاء الذي كنا نستمتع بعروضه المختلفة. والآن أعود بكم إلى الحاضر بعد أن أغلقت هذه القاعة أبوابها بصفة نهائية في سنة 1977. فتجزأت مساحتها إلى دور للسكن ومحلات تجارية. ورغم أن الزمن غير كل شيء في هذا الحي، لكن سينما المنصور بقي دائما في مخيلتنا، ولم تختفي من ذاكرة ساكنة مدينة تطوان.